يا الدراري يو اف سي 311 كان واحد الحدث ناضي صراحة. واخا ان ارمن خرج في الدقيقة 90 وضيع شوي من النكهة ديال الحدث، مي كانوا دخل عوضو. دخل في الدقيقة 90 ما كانش موجد الاسلام. فانك ما تكونش موجد واحد الشخص بحال الاسلام غتكون ماشي غير صعيبة، مي تقريبا نقول لك مستحيل. غير خصك شويه ديال الزهر باش تربحو، وهادشي اللي ما كانش عند مويكانو. فاسلام دخل تيك داون في الراوند الاولى، دارس شوكا. صافي ما كانت حتى شي حاجه نقدروا نحلوها في هذا القتال. فبغيت نهضر شويه على المستقبل ديال الاسلام في هذا الديفيجن ولا في هذا الوايت كلاس. حاليا كتشوف بلي ما عنده حتى شي خصم الى ارمان. ما عرف فوقاش غير رجع من الاصابه ديالو، واش اصابه خفيفه ولا شي اصابه ثقيله. فمن غير ارمان، تشارلز هو الوحيد اللي كاين حاليا نقدر نعطيه الاسلام. واش تشارلز غيدير شي حاجه مختلفه؟ ما كنظنش. سترايكينج ديال الاسلام كيبان لينا شخصيا حسن من ديال تشارلز، وحتى من ناحيه المصارعه ديال الاسلام حسن كثير من تشارلز. والجوجوتسو ديال تشارلز الاسلام قادر يتعامل معه. فالاسلام واحد المقاتل ولا واحد اللاعب ديال الجوجيتسو ناضي، واخا هو ماشي متخصص في الجوجيتسو مي قادر بكل اريحيه يتعامل مع الجوجيتسو ديال تشارلز. شوف حاليا حتى شي خصم الاسلام من غير تشارلز ولا جيتشي اللي غيلعب مع هوكر. فمن غير هاد الجوج حاليا ما كان حتى شي خصم. واش يقدر يطلع لوالتر وايت؟ ما نعرف، قال لكم ما بغيش يلعب مع بلال، وهضر باللي غيطلع للميدل وايت واحد الفئه وزنيه شويه كبيره عليه. مي قال لك يقدر يلعب تما، ما عندوش حتى شي مشكل. إليا توبوريا واش غيعطيه فرصه؟ ما كنظنش غيعطيه فرصه، لان فيها واحد الريسك كبير. واخا اسلام واثق في راسو باللي غيقدر يربح إليا، مي فيها الريسك. هو ما غيربح والو من داك الريسك، سواء ربح إليا ولا خسر. فراه خسر لواحد الشخص فئه اقل منه، ما كنظنش غيعطيه فرصه. فهاد الشيء اللي كاين بالنسبه لهاد الفايت هذا اللي كان ما بين مويكانو واسلام المين ايفنت. غندوزو للكومين ايفنت اللي كان ما بين عمر وميراب دفاليشفيلي. فكان التوقع ديالي خاطئ، واصلا قلت الى عمر قد يتعامل مع الضغط اللي كيديرو ميراب على الخصوم ديالو وديك المحاوله ديال التيك داون كل مره اللي كيديرها، فغيقدر يربح. لان السترايكينج ديال عمر حسن ديال ميراب. فكما شفنا مثلا في الراوند الاولى وحتى في الراوند الثانيه اللي ربحهم عمر، فالسترايكينج ديال عمر والكنترول ديستنس اللي كيديروا في الراوند الاولى كان ناضي، وبان واحد الفرق كبير في السترايكينج ما بين ميراب وعمر. لكن في الراوند الثالثه بدا كيبان التعب على عمر. في الراوند الرابعه صافي تقريبا عيا، الخامسه كان عيان. وميراب بحال يلا بدا كيلعب، بحال يلا بدا كيسخن. خونا يقدر يمشي 20 راوند ما عندوش مشكل. عنده واحد الكارديو اللي ما يمكنش. نفس الطريقه كيستعملها مع جميع الخصوم ديالو، وحتى واحد ما قد يتعامل معها، اللي هي الضغط والكارديو اللي ما كيساليش. فالجوت ديال صراحه انا كنشوف الجوت ديال البانتوم وايت. ما كنشوف حاليا حتى واحد بحال الاسلام، ما كنشوف حتى واحد حاليا في البانتوم وايت غيجي ويهزمو الا لا بقى في البانتوم وايت لواحد المده طويله. بالتالي غيكبر في العمر وغيجي شي واحد يهزمو غير الكارديو ديالو غينقص. واخا ما نعرفش غيكبر غينقص الكارديو، مي حاليا ما كنشوف حتى واحد غيهزمو في البانتوم وايت. فندوزو للتحليل القتال اللي قبل منه اللي كان ما بين ييري وجمال هيل. ف كما توقعت، واحد الحاجه اصلا اللي انا صراحه ما توقعتهاش، اللي هي ان ييري يتطور ولا عنده واحد الهيد موفمنت احسن من الاول، اللي اصلا ما كانش عنده الهيد موفمنت تقريبا في الاول. فكان كتجي الضربه كتلقى لها بالراس. دابا حاليا ولا عنده واحد الهيد موفمنت انه كيعرف كيفاش يتفادى ضربات احسن وافضل بكثير. وخلات نفس الستايل ديالو اللي اي ضربه تقدر تجيك من اي بلاصه ما تقدرش تتوقعها. تقدر يجيك ابركات، كما تقدر تجيك سبينين البو، كما يقدر يجي يرمي موراها واحد الفلاين ني ولا واحد السبينين باك كيك. خونا حاليا الى ما كانش أليكس بيريرا حاليا ما كنشوف حتى واحد يقدر يهزمو في اللايت هافي وايت من غير انكل لايف طبيعه الحال. بالمناسبه راه يو اف سي اعلنت على الفايت ما بين انكل لايف واليكس بيريرا. قال لك غيكون في مارس. غيكون قتال ناضي،
مي ما عرفتش واش غيدير موراها اليكس، واش غيطلع الهيفي ويت ولا غيشوف شي قتال ماني فايت مع جونز. فما كنظنش غيكون واحد ريماتش اللي يري يطلبوا ريماتش ما بينه وبين اليكس تريلوجي. فايري مازال صغير بالنسبه للعمر ديالو، راه عنده 30 ولا 31 عام، ففي اللايت هافي ويت كيتعتبر مازال صغير. فإلا اعتزل اليكس ولا طلع للهافي ويت فكنشوف عنده واحد المستقبل مازال في هذه الفئه الوزنيه، وربما غيسيطر عليها الى قد يتغلب على انكل لايف، لانه عاجلا ام اجلا يري الى ما لعبش مع اليكس راه غيلعب مع انكل لايف. كنشوف انكل لايف خاص يقدي يربح اليري، لا كاع يعطي الا ما ربحوش يعطيه واحد المنافسه غتكون صعيبه، لان المصارعه ديال انكل لايف وطريقه القتال ديالو اللي فيها الديفنس بزاف، فمعروفه على المقاتلين المقاتلين الداغستانيين عندهم واحد الديفنس، واخا ما عندهمش سترايكينغ في الاوفنس مزيان اولا سترايكينغ كهجوم، عندهم واحد الديفنس للسترايكينغ. غيكون واحد القتال ناض ما بين يري الى ما لعبش مع اليكس. بالنسبه لجمال هيل دار احسن ما عنده، خونا شحال كلا من ضربه من ييري وطاح وناض، ففي الضربه الاخيره ما قدش ينوض ودخل الحكم ووقف القتال. فهذا الشيء اللي كاين بالنسبه لهذا القتال اللي كان ما بين ييري وجمال هيل. ندوزو لواحد المقاتل اللي صراحه انا كنت متحمس ليه اللي هو بيت طالبوت، وبان انه ما عندوش مصارعه صراحه ولا ما عندوش تقريبا مصارعه كاع. فابسط محاوله ديال التيك داون ما كانش كيقد يوقفها، مازال صغير يقد يخدم على المصارعه ديالو عام عامين 3 سنين. نقدروا نشوفوا في توب 10 ولا كاع توب 5 ولا كاع ينافس على اللقب. خونا عنده سترايكينغ ناضي، خصو غير يخدم على المصارعه باش تكون عنده واحد الكونفيدنس في السترايكينغ ديالو، لانه اذا تلاقى مع مصارعين بحال ميراب ولا بحال عمر ولا مصارعين اللي كاينين في التوب 10 ما يقدش يتعامل معاهم. خصو يخدم على المصارعه ديالو اكثر. غنشوفوه في التوب 10 ولا التوب 5. وبالنسبه لهاد البطاقه هادشي اللي كاين كانت بطاقه زوينه، واخا كان ناقصها صراحه ارمن، مي كانت بطاقه ناضيه صراحه عجبتني. نقدر نقول لك 8 على 10. بطاقه زوينه. سو هادشي اللي كاين الدراري، ما تنساوش ديروا لنا واحد لايك، واحد سبسكرايب وكومنتير شنو بان لكم في هذه البطاقه، الراي ديالكم. واستنونا في فيديو اخر اللي غيكون واحد التوقعات ديال القتال السيمانه الجايه اللي غيكون في السعوديه بين ايمافوف واسرائيل اديسانيا. غيكون قتال زوين بجوج سترايكر، واخا انا كنشوف صراحه اديسانيا احسن من سترايكين. هادشي اللي كاين غنحلوه ولا غنهضروا فيه اكثر في الحلقه اللي غتكون مورا هذه. and see you later.